مرحبا بكم مجددا. بهذا الدرس نستخدم ال CAS Modbus Scanner. هالمرة راح نسوي preset single register، يعني راح نغير على إشارة ال analog. لذلك راح نسيت ال device مالتنا اللي جاي نستخدمها على حتى تقرأ، أو ال slave مالتنا حتى يقرأ ال data اللي راح تجي على ال register. فراح نخليها على ال holding register، okay، وال address مالته 1، يبدي من 4001 الى 4005 لانه ال length اختاريته 5، وال device ID 20. زين، اني في ال edit task راح احذف هذه ال data سويناها بالدرس السابق او ال command، وراح اضيف add write preset single register، okay. ال offset هو 1، وال value اللي اريد اسوي له force فرضا راح اسوي 50، احط قيمة 50، فتحة للصمام، okay. فراح اضغط ال poll، شوف صار عندي 50 في ال holding register، okay. هسه هذا الماستر جاي يسوي write single register او preset single register المن؟ لل slave، فغيره الى 50، okay. انا الباقي ما احتاجهم، خلينا نظهر بس واحد حتى لا صارت لكم مشكلة. زين، ممكن اعطيه قيمة اخرى، edit task edit، راح انطيه 60، okay، وانطي poll. okay، تغيرت ال data الى 60، صارت فتحة الصمام 60 في ال RTU اللي منصوب في مكان بعيد، في بير معين، في مكان يعني انت بعيد عنك. لذلك خلينا نرجع ل50، okay، ونسوي poll، رجعت ل50. زين، ال data اللي جاي تشوفه هنا بالاعلى جاي يسوي لك poll، بعدها يسوي لك response، بعدها شو يسوي لك؟ يقول لك هذا ال write task صار successfully، ما بيه مشكلة. ال14 ممكن بالحاسبة بال hexa 14، بال decimal تعني لي 20 ال device ID. ال6 بال hexa هي نفسها 6، okay، لأنه أني جاي أسوي preset single register. وال32 3 2 بال decimal هي 50، هاي ال data اللي جاي ارسلها لل slave. والبيانات الباقية هي عفوا CRC. فبال query response بالنسبة لل preset single register راح يكونون متشابهين او متطابقين 100%. okay، هسه عرفنا ال analog او عرفنا ال register كيف نغيره. زين، وممكن تقراه باستخدام البرنامج عن طريق هذا ال device. راح اضيف request حتى اقرا نفس ال register، read input read holding register، okay. ال offset مالته 1، وال length مالته ايضا 1، add request، okay. فهذا ال write، هذا ال read، راح اقرا okay، جاي تشوف انه 50. okay، واذا غيرت ال50 سويتها 100 fully open ورسلت هذا لل slave صارت 100. وهسه راح ارجع اقرا من عنده، جاي تشوف ال unit صارت 100. okay، لحد هنا نشكر متابعتكم.